السلام عليكم. اليوم بدنا نحكي عن كيف أنا بستقبل صورة أو بحفظها لما حدا يبعث لي صورة على الماسنجر. فأنا هلأ ناطر صاحبي إنه ليبعث لي صورة. هيدا إنه هون رح يبعث لي صورة. هلأ عادة بس يبعث لي صورة أنا مفروض أعمل accept أو ما يسمى بأنه عملت accept، بس أنا إنه مبدئيا تطلع لي واجهة، تطلع لي بيطلع لي شيء مثل ها، تقول لي إنه هيدا اسم صاحبي أو الشخص اللي بدي يبعث لي الصورة، هيدا اسم الصورة هون، هون حجمها بين الهلالين حجمها 23 كيلو بايت، يعني نوعا ما صغيرة. هون في عندي ثلاث خيارات. أول خيار هو إني أقبلها مثل ما هي و by default، يعني إذا كبست accept هلأ دغري بتنحفظ ب folder اسمه my received files. عادة الماسنجر هيك بسيفها. save as بيعطيني الخيار إنه أنا وين بدي أعمل لها save، و decline هي إذا شخص ما بعرفه وما بدي آخذ الصورة منه أو ما بدي أستلم الملف بتبص على هيدا. هلأ هون البين هلالين هون Alt C، هيدا اختصار على ال keyboard، يعني فيني أنا بدل ما أكبس بالماوس على هون فيني أكبس Alt C على ال keyboard وكأنه كبست accept. فرح نعمل رح أقبلها هلأ accept. هون بيقول لي warning files may contain harmful viruses، يعني إنه عم ينبهنا انتبهوا ما يكون شي file virus، بس أنا بعرف إنه هيدا من صاحبي. ف transfer وصلت، بس وصلت بيقول لنا you have received، you have successfully received، وبيقول لي وين حطها بهال folder my documents، documents، my received files، إنوياشا. فإذا أنا بفتح window بروح على documents تبعولي my received files، هي هيدي الصورة اللي هلأ وصلتني. هلأ نرجع على هون، هون documents my received files، عادة هي هيدي هي ال folder اللي بيحفظ فيها الماسنجر الفايلات اللي بنستلمهم منها. هلا في الخيار الثاني إذا بدي أحفظها ب folder ثانية، هلا رح يبعث لي الصورة نياشا، بس أنا هالمرة بدل ما أقول له accept وهو يحفظها مطرح ما هو بده، بدي أغير له مطرحها أنا. فهلا رح توصلني الصورة هي ذاتها accept أو save as. هالمرة مش رح آخد accept، رح آخد save as. Save as بيقول لي اسم الصورة هون ومطرحها هون بهيدا المطرح هون. فأنا بدي أحفظها فرضا على ال desktop، فيني بدي أحفظها ب folder تانية، فيني بال documents، فيني مش بالصور، مطرح ما بدي بعمل save. إذا بدي أعمل نقول هون documents، هيدي ال documents بدي أعمل folder جديدة حتى أحطها مثلا from إنوياشا. هلا أنا صرت بقلبها لل folder documents from إنوياشا save. كمان بيقول لي إنه انتبه في فيروس. إذا عم تضايقنا هيدي ال message فيني اكبس don't show me this again، إنه ما عادش بيقول لي عنا، وبكبس okay تاني مرة ما عادش بتطلع لي هال message. هلا سيفها هالمرة. إذا بتلاحظوا هون إذا بعدها هديك documents my received files، هاي documents from إنوياشا ال folder اللي أنا نقيتها وحفظها هونيك. كمان فيني اكبس عليها دغري بياخدني على الصورة، وفيني إذا بدي ما اروح على الصورة فيني افتح folder، روح على documents from إنوياشا يا حي هون. Okay، وإذا في شي منه واضح بالتعليق اعملوا معروف، اتركوا لي تعليق، اسألوني شو، وإن شاء الله بجرب جاوب على كل الأسئلة. السلام.